السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هو شرط التحكيم وما هو التحكيم؟ وهل ينصح بالتحكيم أو لا؟ وهل التحكيم أسهل من التقاضي أو لا؟ هذه من أهم الأمور التي تخص التجار خصوصا أو تكون نافعة في التعاملات التجارية. التحكيم باختصار هو أن يتفق طرفي العقد، يعني شركاء مثلا اشتركوا في شركة في المقاولات، فيتفقون أنه لو وقع بينهم نزاع أنهم يلجؤون إلى التحكيم. كذلك في مبايعة، مثلا لو تبايعت أنا وإياك سلعة على أن يتم التسليم خلال 6 أشهر وأني أدفع الثمن خلال 3 أشهر مثلا، أيا كان نوع السلعة، وأتفق أنا وإياك أنه لو حصل نزاع في هذه المبايعة أن نلجأ إلى التحكيم. ما معنى التحكيم؟ التحكيم أن تلجأ إلى جهة غير قضائية، تكون الجهة إما شخص أو أشخاص يحكمون بينكم في النزاع القائم، سواء كان النزاع في العقد أو في المبايعة أو في أي جزئية من الجزئيات المتفق عليها. فالخلاصة من التحكيم أن التحكيم هو حل بديل عن اللجوء إلى التقاضي في المحاكم، وقد يكون لهذا الحل مصلحة وهي الاختصار في الوقت. قد يكون التقاضي في المحاكم يأخذ وقت أطول، يكون في مدة اعتراضية وفي حضور للجلسات، وقد ترتبط الجلسات باستطاعة الدائرة القضائية للجلسات من عدمها. قد يكون الدائرة مثلا جلساتها شهر، شهرين، 3 أشهر، وكل جلسة شهرين ثم شهرين ثم شهرين ثم شهرين. بينما التحكيم لا يلزم فيه أن تكون الجلسات متباعدة، بل يكون هناك إجراءات الإخطار والتبليغ، وقد تكون الجلسات متقاربة، وقد يتم البت فيها، وهذا هو الظاهر، يتم البت فيها في وقت وجيز، فيكون هذا فيه مصلحة للشركاء أو لأطراف النزاع في المبايعة أو في عقد الإجارة أو في أي نوع من أنواع العقود المختلف فيها أو النزاعات المختلف فيها. إذن المراد اللجوء إلى هذا الحل البديل للسرعة في البت والتحكيم وإنهاء النزاع بين الطرفين أو بين الأطراف. طيب، كيف نتفق على التحكيم؟ وهل الاتفاق على التحكيم صعب أو سهل؟ باختصار، الاتفاق على التحكيم أنكم تتفقون وقت التعاقد في المبايعة أو الشراكة أو الإجارة أو أي نوع من أنواع العقود، تتفقون على أنكم حين النزاع تلجؤون إلى التحكيم قبل اللجوء إلى الدوائر القضائية أو إلى المحاكم المختصة، وتعينون محل التحكيم. مثلا تقولون أن التحكيم يكون في المملكة العربية السعودية وفقا لنظام التحكيم في المملكة العربية السعودية، ويكون في مدينة الرياض، في مدينة جدة، في المنطقة الشرقية. هذه من الأمور المهمة أن يعين محل التحكيم، وكذلك النظام المتبع في التحكيم، لأنك أحيانا قد يكون التعاقد بينك وبين شريك أجنبي أو بين شركة أجنبية، فمن الجيد تحديد محل التحكيم والنظام الذي يخضع له التحكيم. فإذا حددت أنه حين النزاع نلجأ إلى التحكيم، فحينها أنت الآن جعلت أن حل التحكيم هو الحل الأول قبل اللجوء إلى المحاكم المختصة، وبذلك يكون جميع الشركاء ملتزمون بهذا الشرط. يعني معناه لو أنكم تقدمتم إلى دعوة قضائية وذكر أحد الشركاء أننا اتفقنا على التحكيم وأنه يلزم اللجوء إلى التحكيم قبل اللجوء إلى الدائرة القضائية، فإن الدائرة القضائية توقف الدعوة وتلزمكم باللجوء إلى التحكيم. كذلك من الأمور المهمة تعيين المحكم، فقد يفضل أحيانا تعيين محكم يرتضيه الجميع أو تعيين آلية لاختيار المحكمين. مثلا نقول من كل طرف محكم ويجتمع المحكمون ويحكمون في النزاع حين وقوع النزاع، أو نقول من كل طرف محكم ويختار جميع الأطراف محكم إضافي ليفصل بينهم في النزاع، إلى غير ذلك من الآليات التي يضبط بها التحكيم. ثم كذلك أذكر في التحكيم، هل هذا التحكيم ملزم أو غير ملزم؟ نعم، إذا تم الاتفاق على التحكيم فإن التحكيم يكون ملزم للجميع، بل إن التحكيم ينفذ وفق الإجراءات المتبعة في نظام التحكيم. فينفذ هذا التحكيم ويكون مثل الحكم القضائي، ويدخل محكمة التنفيذ ويتم الإلزام بهذا الحكم الصادر من المحكم. كذلك من أهم الأمور التي أنبه عليها، لابد أن يكون الشخص المختار للتحكيم شخص يفقه الآليات والأنظمة المعتبرة والأساسية في نظام التحكيم، لأن الشخص لو أخل بهذه الأنظمة قد يكون التحكيم تحكيما غير معتبرا فلا ينتج آثاره. ما معنى لا ينتج آثاره؟ يعني باختصار تحكم في قضية ثم تتفاجأ أن هذه القضية التي تم التحكيم فيها لا يتم الأخذ بالحكم الصادر من المحكم، لأن المحكم قد أخل ببعض الشروط أو ببعض الأساسيات المهمة في نظام التحكيم. أخيرا، هل أوصي بالتحكيم أو لا؟ حسب نوع التعاقد الذي بين يديك وحسب المصلحة التي تقدر وقتها تستطيع أن تقول أن التحكيم هو الأفضل أو اللجوء إلى الدوائر القضائية أفضل. أسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.